السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا لاباس. إذا في زيارتي الأخيرة لولاية تلمسان تلاقيت بإنسان عزيز عليا وهو صديقي، وإنسان ما شاء الله عليه في التواضع، في الأخلاق، في الطيبة تاعه، في كل شيء. محمد هذا إنسان نقدر نقول عليه إنسان مكافح، يعني كما نقولوا حنا بدا حياته كأي شاب جزائري بداها من الزيرو. الحمد لله استطاع أنه يتزوج، يكون أسرة، ويفتتح مشروع تاعه الخاص في ولاية تلمسان. والإنسان كي يكون يبغي ال métier يخدمها par cœur، يعني يخدمها من قلبه. المهم افتتح واحد المحل هنا في ولاية تلمسان تاع بيع الدجاج، دجاج مشوي ولا دجاج على الجمر، يعني كما نقولوا التمسنا يعني حتى في المحل تاعه. انا محمد نعرفه من بكري، التمسنا فيه كش ما نقولوا حنايا هذاك الطيبة نتاعه، هذيك الاخلاق نتاعه، تاع انسان كما نقولوا مكافح ومقاوم. المهم رحنا لعنده بلا ما نطولوا عليكم، شرينا عليه دجاج و poulet rôti، ويعاود كما نقولوا حنايا يشويه لك على الجمر، يدير له كما نقولوا حنايا الشحم تاع الخروف، ومن بعد يديه للشوايه مع صاحبه الرابيد، عيطوا لها الرابيد، انسان ثانيك باشوش ثانيك. والله plaisir كي تشوف les jeunes تاوعنا شباب قاصدين خبزة الحلال، ما كيما نقولوا حاجة ما تعمر لهم عينهم à part خدمة الحلال. في المرحلة الثانية منين يكملوا من الشوايه يديها لهنا، هذه la sauce خدمها هو spécial، يعني خدمها بالماء الملح les épices، هو على حسب واش قال لي، قال لك كي نحطها لهنايا باش ما يبقاش كيما نقولوا الدجاجة هذيك تنشف، باش la viande ما تبقاش ناشفة. يعاود من بعد اللي كملها هذه la sauce هذه، من بعد يحط لها les épices، ومن بعد يومباليها واضرب بصحتك على روحك. عنده ايضا بزاف تاع كيما نقولوا حنايا الحوايج اللي راه ماشي يبدا فيهم، كيما نقولوا حنايا الروز، يخدم الحريره، يخدم البوراك. البوراك عاود هنا حاجة spéciale. عنده تاني كمام خدمة التوصيل. هذا الرقم تاعه راه مخليه لهنايا 077 95 50 20. اذا بعد ما كمل مع الدجاجة هذيك ومبالاها جاب لنا البوراك. البوراك هو يخدمه هو يعني في عنده حق تاع ربي معمر، يعني كما يقول لك البوراكه تشبع ما شاء الله. والحاجة المليحه تانيك هو كشغل يوجدها ويغلفها ويخليها لداخل، يعني تمشي عنده يعني ما يطيبهش ويخليه، لا يعني هو يخليه كما نقولوا على حالته الخام، باش من بعد كي تبغي تاكل يقليه لك sur place. والحق تاع ربي بنا والله ما تعاود. والحاجة اللي عجبتني ايضا لا نظافة في المحل، يعني بعد ما يكون ولا يكمل اي عملية يسهروا على نظافة المحل تاعهم، وهذا الشيء الايجابي واللي نشهدوه له يعني من بكري. يعني محمد انسان مواظب على العمل تاعه، انسان نشيط وانسان نظيف، يعني بلاصة كي تجي لهنا تاكل عنده تاكل كما يقول لك وما تخافش. هنا المحل جاي شوف كيما تجي طالع من عند مركز الامن يعني السونترال وين ال feu rouge، هاي اللي هنا عندها الحريره، عندها الروز، عندها البوراك، عندها ايضا الدجاج على الجمر. وهنا هذه الطريق اللي تطلع l'hôpital، يعني كاين هي اللي تود الطريق للسونترال والطريق الاخرى تطلع l'hôpital. Normalement المحل راه باين جاي عند ال feu rouge. اذا وهنايا محمد مسكين ودعنا ديك الابتسامة تاعه ثانيك اللي عرفناه بها هو الصديق تاعه. نتمنى لهم ان شاء الله التوفيق، ربي يوفقهم ويوفق جميع شبابنا اللي قاصد الحلال. والسلام عليكم، شكرا.